في هاد لا فيديو نشوفو لو دوزيام موديول تاع لو لوجيسيال Apex Gestion Commerciale اللي هو la caisse décentralisée. La caisse décentralisée c'est une caisse virtuelle كيما تاع لي سوبرات ولا سوبرمارشي اللي تخلي لي فوندور يديروا لي فونت تاعهم رابيدمون بلا ما يكسروا راسهم، يسكانيو الكود بار، يتعمر التيكي، يفاليديو لا فونت au suivant. La caisse décentralisée elle est compatible مع un lecteur de code barre, ce qui est de plus classique, مع une imprimante à ticket de caisse وتاني مع le tiroir à caisse. Donc il gère هاد le module هذا يجيري هاد les trois périphériques automatiquement. Donc le module هذا c'est un logiciel séparé من logiciel تاع la gestion commerciale اللي sert à l'administration تاع l'entreprise. هذا يجي un logiciel وحده. Donc le deuxième raccourci اللي تكريا في البيرو تاعكم اللي هو Apex Gestion Commerciale Caisse Décentralisée تلونسيو لو لوجيسيال هذا. Donc le logiciel واش يدوموندي le dossier de travail. حنا نديرو par exemple l'entreprise تاعنا مع الاول ما كاين اوكين كاس، دوك ندخلو نديرو البارامتراج تاعنا. لي زاكسي اذا ما بدلتو والو بار ديفو سي ادمين، سينون تدخلو بالكونت لي مورفين تدخلو به لا سيسيون دادمينستراسيون تاعكم. كي ندخلو لا بروميير فوا لا كاس ديسونطراليزي تكون فيد، ما كاين والو. عندنا هنا لي بارامتر تاع لا كاس ديسونطراليزي، لي زاكسيون اللي نقدرو نديروهم، و لي منو دو بارامتراج. حنا نروحو لا بروميير شوز اللي نديروها نروحو ليست كاس، نكريو لا بروميير كاس تاعنا نسميوها باغ اكزومبل سي ا 001. نقدروا نديرو بليزيور كاس هكذا، بليزيور كيسيي يدخلوا لي كاس تاعهم بار ريزو ويخدموا كامل بالميم ستوك. البروفيل ومن بعد نشوفوا شنو هادي تقولنا اسكو لا كاس راهي اوفرت ولا لا، و لا دات دوفرتور اللي تحدد فيها لا كاس، و لوتيليزاتور اللي راه يوتيليزي فيها اون كور. حنا نونجستريو وهذيك لا كاس ديالو. واش نقدروا نديرو تاني؟ نقدروا نديرو في لي بارامتراج، نقدروا نديرو لي كاتيجوري بيرسوناليزي. لي كاتيجوري هادوما سي باش نديرو دي كاتيجوري داكسي رابيد. قال باغ اكزومبل دي زارتيكل اللي ما فيهمش دي كود بار، ولا لي زارتيكل اللي تباعو لو بلوس نقدروا نديروهم بار كاتيجوري. قال باغ اكزومبل فروماج، برودوي ليتيي باغ اكزومبل، ولا كوسميتيك اكسيتيرا اكسيتيرا. حنا نديرو جوج ولا ثلاثه لي زيكزامبل. نديرو باغ اكزومبل قال فروماج، نديروها ماجيسكول. نديرو باغ اكزومبل اوليف، ونزيدو باغ اكزومبل كوسميتيك. فوالا هنا نروحو نخيرو لا كاتيجوري اللي رانا حابين نديرو لها لي زارتيكل تاعها، ونروحو نخيرو لي زارتيكل. هاد باغ اكزومبل في لا كاتيجوري اوليف نروحو نخيرو هادو من 1 ل 4. فوالا فروماج نديرو لها من 5 ل 8، والكوسميتيك نديرو لها لي بقاو. كي نحبو نسوبريميو ان ارتيكل نكليكيو عليه ونكليكيو على سوبريمي. هذا ما كان، ونعاودو نرجعوه كي لو بلو نورمال دو موند. فوالا دونك عندنا 3 كاتيجوري. كي نكملو لي كاتيجوري تاعنا نروحو نديرو البروفيل، نكريو ان بروفيل. نقدرو نكريو بليزيور بروفيل بور بليزيور كاس. هذا نسميوه بروفيل ستاندار. نعطولو لا كاتيجوري نونجستريوه قبل، نعطولو لا كاتيجوري كوسميتيك، نعطولو لا كاتيجوري فروماج، ونعطولو لا كاتيجوري اوليف. نقدروا منمدولوش كامل لي كاتيجوري، نقدروا نمدولو وحده برك اكسيتيرا سي اون فونكسيون دي بوزون. كي نحبو نسوبريميو كاتيجوري نكليكيو عليها ونديرو
supprimer. نحبو نعاودو نرجعوها نعاودو نسيليكسيونيوها نديرو اجوتي. فوالا كي نكملو لو بروفيل نعاودو نروحو لاكاس تاعنا ونمدولها لو بروفيل، نونجستريو لاكاس ونغلقو. وشنو إلي اوبليغاتوار نغلقو لاكاس ديسونتراليزي ونعاودو نحلوها باش لو بروفيل يتابليكا ا لوفرتور. هادي لوبيراسيون تندار اون برانسيب مرة برك، ولا اشاك فوا تحبدو تبدلو لي بارامتراج تاع لي كاس تاعكم. نخيرو هنا لاكاس اللي رانا درناها ديجا، ندخلو بالكونت. هنا في لو بروميي لونسمون تاع لاكاس ولا ابري فيرميتور يدوموندي لنا لا ديكلاراسيون دو فون دو كاس. حنا نقولو باغ اكزومبل عندنا باغ اكزومبل 15000 دينار دو فون دو كاس. La deuxième option اللي دومونديها لنا سي de quel stock il s'agit. واش من ستوك نبيعو. Est-ce que le stock تاعنا كامل راهو فاكتوري ولا on attend de facturation. C'est en fonction des ventes. حنا نديرو فاكتوري bien sûr. أو قلنا بلي لو كليون كونطوار ما كاشو. هادي c'est une information capitale. نروحو دوكا نروحو لادمينستراسيون ونكريو لو كليون هذا. لو كليون هذا كامل لي فونت اللي ندارو في لا فونت كونطوار راح نتاتريبيوهاو ليه. نكريو لو كليون هذا كونطوار، عطانا الكود تاعو اللي لازم يكون في الميساج دير هذاك. نروحو نكريو لو كليون. Il est très important باش الكود تاعو يكون اكزاكتومون لو كود اللي مدوهولنا لوجيسيال من قبل. هذا هو. ونسميوه هنايا باش نعرفو نسميوه كليون كونطوار ولا كليون دو باساج ولا سا ديبون. نديزاكتيفيو الكونترول دي كريونس باش ما نديروش لي كريونس مع كليون كونطوار اي سي بون. نقدروا نغلقوا لادمينستراسيون. نروحوا لاكاس ديسونتراليزي نغلقوها ونعاودو نحلوها. فوالا هاي ديك لاكاس ديسونتراليزي.